يا ترى انا قفلت على الفرن ولا سايباه شغال؟ نسيت اكلم صاحبتي اطمن عليها. كانت لسه طالعه من العمليه، هتقول عليا ان انا نادله. انا مش عارفه انا صليت ركعتين ولا صليت 3. طب قرأت سورة قصيرة بعد الفاتحة ولا نسيت؟ انا مش فاكرة خالص. هو انا ليه كل ما احاول اركز في الصلاة يحصل لي كده؟ هقول لكم على حاجة محيرة جدا، وانا متأكدة ان هي حصلت لكل واحد فينا. كام مرة نكون بنصلي ونعقد النية ان احنا هنصلي بخشوع ان شاء الله، احنا نحاول نصفي ذهننا عن كل الاحداث اللي حوالينا، ان احنا نقرأ بصور من حفظنا، لان دوت بيخلينا نركز اكتر في الصلاة عن اننا نقرأ بقصار الصور اللي احنا حافظينها عن ظهر قلب، فالواحد بيرددها من غير ما يخشع ومن غير ما يحس بالايات. واننا كمان واحنا بنصلي نحاول ان احنا نتدبر الايات على قد ما نقدر ونكون فاهمين معناها. ورغم كده تلاقي في احيان كتير جات لك افكار ما تعرفش هي دي جت منين. فجأة تفتكر مواقف حصلت لك في شغلك القديم، تفكر في اسم حد كان معاك في المدرسة، ودماغك تتسحل بقى طول الصلاة. احنا كستات مثلا بالنا يبقى مشغول في الصلاة، طب يا ترى انا قفلت الفرن ولا لسه مفتوح؟ الواحد ساعتها فعلا بيبقى هيتجنن، هي الافكار دي جت منين؟ انا ما كنتش بفكر فيها خالص قبل ما ادخل في الصلاة. ده غير بقى الوساوس اللي كلنا عارفينها، يجيلك صوت وانت بتصلي مع انك واثق انت صليت كام ركعة، يشككك انت صليت ركعتين ولا ركعة. يا ترى انت بعد ما خلصت قراءة الفاتحة قريت سورة قصيرة ولا نسيت؟ مع ان اصلا قراءة السورة القصيرة سنة، بس الوسواس ده يقعد يزن عليك طول الصلاة علشان يشتت انتباهك ويخليك مش مركز خالص. تعالوا النهاردة نتكلم عن شيطان الصلاة خنزب، وفي بعض الروايات خنزب. دول فصيلة من الشياطين مخصصين بس للصلاة. خنزب ده ما يظهرش طول اليوم إلا وقت الصلاة، يستلمك من أول تكبيرة الإحرام لحد ما تسلم بعد التشهد. وظيفته بس وشغله الشاغل إنه يجيب هموم الدنيا وأي أفكار سواء كويسة سواء وحشة يرميها على راسك وقت الصلاة، لأن هدفه الوحيد إنه يشتت انتباهك وقت الصلاة. طب هقول لكم على موقف غريب جدا. تعرفوا إن أنا كذا مرة أكون في حاجة ناسية مكانها، والموضوع يعدي عليه يوم واتنين وتلاتة، دي كده وانا بصلي الاقي في فكره جات لي بتقولي انت هتلاقي الحاجه الضايعه ديت في الدرج الفلاني. فاقعد طول الصلاه افكر فعلا هو انا حطيتها ولا لا، واقعد طول الصلاه افكر هو انا لما اخلص هلاقيها ولا لا. والاغرب بقى ان انا بعد ما بخلص صلاه بلاقيها في المكان ده فعلا. بالنسبه لي الموضوع دوت كان محبط جدا، واتفاجئت ان الافكار والوساوس اللي بتجيلنا وقت الصلاه ديت ما بتجيلناش احنا لوحدنا، دي كمان كانت بتيجي للصحابه رضوان الله عليهم. في يوم من الايام عثمان بن ابي العاص رضي الله عنه أتى للرسول عليه الصلاة والسلام فقال له: يا رسول الله، إن الشيطان قد حال بيني وبين صلاتي وقراءتي يلبسها علي. أنا ساعات الشيطان بيجيلي فلا ببقى مركز في الصلاة ولا ببقى مركز في القرآن اللي بقرأه. فقال صلى الله عليه وسلم: ذلك شيطان يقال له خنزب، إذا أحسسته فتعوذ بالله منه واتفل على يسارك 3. واحنا في الصلاة نستعيذ بالله من الشيطان الرجيم وننفخ على يسارنا 3 مرات كده. وليه بقى على اليسار؟ لأن اليسار هو المكان الأقرب إلى القلب، لأن أصلا الشيطان هدف القلب.